السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الحد يدير واحد حاجة خفيفة ظريفة سهلة ما يتعذبش. السيمانة كلها الإنسان خدام وقراية وكل شيء، الحد يحاول يختصر. أنا درت واحد السلاطة كاملة مكمولة فيها كاع les vitamines كما تشوفوا هنا، السلاطة ولا السلطة. ولا سلطة هذه multicolore، هذه تتعجبني اللي تيكونوا فيها الالوان. ها هي غنزيد معاها الخيار، البصل الاحمر، هذايا الفجل ياك، و tomates cerises قسمتها اللي كبيرة قسمتها واللي صغيرة خليتها. هذه ال roquette، جرجير راه ولا موجود فين ما مشيتو. هذا ال chicon كاين اللي تيقول les endives بالعربية الهندوباء، راهو واجد حتى هو في الاسواق دابا ولا موجود. هذه كما تتعرفوا ال betterave، بربه، وكاين البيض مسلوق، وكاين ال saumon fumé هذا عزيز عليا نديرو في ال salade، وكاين فروماج. المهم غادي ندوزو، موجده الروز كيف العادة، الروز مع thon. تنبقى دائما في ال thème ديال ال thème زعما داكشي ديال les chefs، ال thème ديال الحوت. غادي ندير سميتو الروز مسلوق، الروز هذاك الاسمر ال gris خير، ومسلوق مع شوية ديال ال thon، وهذا غادي نشوفوه في ال dressage. دابا غادي نخلط كلشي، نجمع كلشي في ال bol. هانتوما ساهله ماهله، هادو طاك الطاك ديما تنقولها. كلشي تخلط ودار ليه الفينيغرات ديالو. هانتوما تشوفوا ما نخلطش غير البيض وال saumon وال fromage، غنخليهم حتى الاخر، نقادهم direct في ال plat باش ما يتعجنوش. غادي ندير الملح، شوية الملح، غادي ندير زيت الزيتون كما ديما كما العادة، مزيانه زيت الزيتون ما تخافوش منها. وغادي ندير الخل ديال الروز، هذا شريتو زوين غنديرو نبدلو شوية. عندكم خل عادي ديروا الخل عادي، بغيتو ديروا الحامض ديروا الحامض. والصلاة على النبي. غادي نخلطو ونتلاقاو باش نديرو ال dressage. هانتوما نوع الالوان ما شاء الله، الخضر، الاحمر، ال violet. صافي نتلاقاو ان شاء الله باش نديرو ال dressage مع الروز ومع البيض ومع ال saumon fumé ومع الفرماج. كما تتشوفوا اخواني اخواتي، هو الشكل النهائي ديال الشلاضه ديالنا، السلطة، salade متنوعة فيها كل شيء اللي يحتاج الانسان، الحوت، ال betterave، البيض، الفروماج، كل شيء كما قدمت لكم. ما تتحتاج لا خبز لا والو، كما كتشوفوا غادي تكال بلا خبز، راه تتشهي وبنينه و variée، متنوعة كاع les vitamines فيها. تنحاول نختصر دائما في الفيديوهات ديالي لا لاحظتوا باش يتشاف كامل. ولا عجبتكم هاد الشلاضه والسلطة او ال salade ما تنساوش ديروا like و abonner. وكما تتشوفوا الشلاضه ديالنا جبت مع واحد الحوت pané، دائما تنبقى في الحوت، شوية الزيتون والصلاة على النبي فيها بركة، والحمد لله على كل النعم. وما تنساوش ديروا like و abonner لا عجبكم الفيديو ديال اليوم، ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.